زويل رسول، بعد هاي حلت. صوتك عمي، صوتك. بصراوية بصراوية. فادي على البصرة فادي. تخيلوا زيون وفادي ورسول بالقوس. جينا طلعت. جنة مراية، يا علاية يا علاية يا علاية، الوجه جنة مراية، يا علاية يا علاية يا علاية، الوجه جنة مراية، يا علاية علاية يا علاية يا علاية يا علاية. بالدم يفديك يا عراق، بالروح بالدم يفديك يا عراق. الله الله. يابان والله اليوم يغرق. والله اليوم يغرق. صدقة احنا نبحر بالملاعب والعراق شلون لاعب. يا ما تنفسك مثل الهوى، خل اجيب الفوق، خل نطلع سوا. هذا جمهورك جاب. ايوه. وين ما تلعب وراك. هذا جمهورك جاك، وين ما تلعب وراك. سعودي علي ما يمشي، ياباني علي ما يمشي، والكوري علي ما يمشي، سعودي علي ما يمشي. ياباني علي ما يمشي. والكوري علي ما يمشي. يمشي ما يمشي. ما يمشي. يمشي ما يمشي. ما يمشي ما يمشي ما يمشي ما يمشي. حبيب الروح ما ردناه اي عازف رياض سيد. اسمع اسمع، بس كنت تضبطها وطفره وياه. هدي هدي. يلا. عراقي قضيت العمر وارفع هتافه، عراقي. قضيت العمر وارفع هتافه. ايده. عراقي قضيت العمر وارفع هتافه. عراقي قضيت العمر وارفع هتافه. اسمع ايده. عراقي قضيت العمر وارفع هتافه. وبزود هاي الرابط. خابصين الدنيا اخواني، خابصين الدنيا اخواني. عمي اتراهن وياكم وسجلوها للتاريخ. سجلها علي هاي. يا العراق راح يكض الياباني زلخم زلق. سجلها علي فايزين. راح يكض. لا هسه خلينا نكون راح واقعيين. يكض تشين خلينا نكون كو واقعيين. تشين وهين حسين، كونغ هين. توقعاتك بلعبه اليابان والعراق بالصراحه؟ حسب ظروف المباراة. وانت؟ والله اذا العراق بيومه جيبوا لنا انت هاي حتى مس بالكاس العراق بيوم وعلي يجيبوا لنا البرازيل. وبالجيب وجيبك ربع ما بيه. حسين الباكر هي اللعبة تبين من بدايتها. كل لعبه ولها ظروفها، مو بعيدة. السعودية فازت على الارجنتين. زيون ايش قد توقعاتك؟ توقعات ان شاء الله المنتخب 2-1. جعفر؟ 2-0. للعلم العراق. 5-3 للعراق، 5-3 للعراق. وقول علاوي قال. ان شاء الله نطلع ان شاء الله بنتيجة حلوة. 2-1 قبل اللعبة يعني هو اليوم. تعتبر من اصعب اللعبات اللي راح يواجهها.